دايما بقول انه وقت الام تنحط بموقف هيك في قوة خارقة بتصير عندها، ما بتعرف منين بتجي، ما بتعرف منين بتجي. في قبل الكانسر، في خلال الكانسر، في بعد الكانسر، في بعد ما يصير عندك مصيبة أكبر من الكانسر. بيصير الكانسر بتحطيه انتو برسبكتيف، يعني بيصير الكانسر مرض له علاج، بس تفقدي حدا بتحبيه كتير أو حدا مهم كتير بحياتك، كمان غير نظرتك بتتغير كتير بالدنيا. إذا العالم اللي حوالي بدها تضعف حتضعفني إلي، وإذا أنا ضعفت هذا الشيء حيأثر على العلاج تبعي. أكيد أول إحساس بيكون هل حيصير لي شيء، أولادي حيكونوا أوكي، كيف بدي أخبرهم، إذا صار لي شيء شو بدهم يعملوا. نحن بنكون مركزين إنه هيدي هي الدنيا، إنه to get a Exactly. perfect job, to get a perfect income. ونحن بنكون مفكرين إنه كل شيء تاني حيضل صح. إنه أوكي كل يوم حتروحي تشربي قهوة وكل يوم حتاخدي أولادك على المدرسة. بودكاست لكل أم حكاية. بهيدا البودكاست بتسمعوا قصص الأمهات، قصص عن جد واقعية، تجربة أمهات، سواء كانت تجربة حلوة، تجربة حاملة كتير من التحديات. فيكن تسمعوا بودكاست لكل أم حكاية على سبوتيفاي، ديزر، على أبل بودكاست، أمازون ميوزك، جوجل بودكاست، وقريباً على أنغامي. بهيدا البودكاست وبهيدي الحلقة عندي ضيفة كتير خاصة، هي تينا شغوري، أخصائية تغذية. تجربتها كانت تجربة فينا نقول حاملة كتير من التحديات، وبنفس الوقت أكيد هي أم لطفلين. موجودة معنا لحتى تحكي لنا أكثر على هيدي التجربة اللي فيي أقول شوي قاسية مرقت عليها وخلتها يمكن تكون أم أقوى، وحابة تشاركنا قصتها وقصة الأمومة مع هيدا التحدي اللي واجهته بهيدي الحلقة. أهلا وسهلا فيك تينا. أهلا فيك. أنا كتير مبسوطة موجودة معنا، مبسوطة كتير إنه في أمهات عن جد حابين يشاركوا تجاربهم والأشياء اللي بنقطع فيها. أكيد. حضرتك أم لطفلين، بنت وصبي. كانت عندك طبعاً نعرف نحن لما بنقول تجربة الأمومة هي لحالها حاملة تحديات. صح. بهيدي الفترة قطعتي أنت بعارض مرضي، تشخصتي بمرض السرطان، سرطان الثدي، تغلبتي على هيدا الشيء، ولكن خلينا نقول كان بول أوف تحديات قاطع عليك كونك أم وبنفس الوقت بهيدا الشيء. خبريني أكثر، أمتين اكتشفتي المرض؟ when did you discover it؟ وشو كان شعورك بوقتها كأم؟ يعني شو أول شيء فكرتي فيه؟ ما هو أصلاً بس تصيري أم ما بتقعدي تفكري بغير طريقة. أوكي. تلقائياً حتكون كأم، جوابي حيكون كأم. بال 2019 حسيت بكتلة بالصدر وعملت الفحص اللازم. كان عمري 39 بال 2019، يعني ما كنت عاملة ماموغرامز، ما كان عندي استعداد انه يكون عندي مرض سرطان الثدي، يعني ما عندنا عامل وراثي، ما عندي وزن زايد، يعني بتعرفي الواحد بيكون حاسة حالة بعيدة عن هيدا الشيء 100%. anyways حسيت بالكتلة، عملت الفحص وتشخصت بسرطان الثدي بالمرحلة الثانية، يعني ستيج 2. أوكي. مما بيعني إنه بدك تعملي العلاج الكيميائي والعلاج والجراحي وإلى آخره. تجاوب على سؤالك شو كان إحساسي أول ما عرفت معي بريست كانسر، أكيد أول فكرة بتروح أو أول فكر بيروح على أولادي. أكيد. لأنه أول ما تعرفي بهيك تشخيص أو أول ما يقولوا لك ما بتعرفي شو حظوظك بالنجاح، إذا حتصحي، إذا حتعيشي. أكيد أول إحساس بيكون هل حيصير لي شيء، أولادي حيكونوا أوكي، كيف بدي أخبرهم، إذا صار لي شيء شو بدهم يعملوا. بتفكري بكل الاحتمالات. أول حدا فكرتي فيه هو أولادك؟ أكيد. قبل ما تفكري بأي شيء تاني. طبعاً. طيب كيف تلقيتي الدايجنوسيس؟ يعني بعرف إنه يمكن يكون سؤال نتفة كليشيه، أكيد كنتي زعلانة، بس كيف تلقيتي؟ قلتي إنه أنا بدي أعمل كل شيء، بدي فوت بمرحلة التريتمنت لأولادي، كنت لا عم تقولي في أشياء ما بدي أعملها لأنه أنا تينا ما بحب شوف حالي مثلاً عم بخضع للكيموثيرابي. شو حسيتي بوقتها؟ كمان كوني أول شيء بدك تفكري فيه أو أول إنستنكت بيجي على بالك إنه تعيشي، إنه تعملي كل شيء ممكن تضلك عايشة. مما بيعني إنه شو ما حكيوكي الأطباء، شو ما عطيوكي بلان، شو ما عطيوكي خطط عمل، إذا بدك تمشي فيها.
ما عندك يعني يعني بتحطي حالك بمرحله ثانيه وبتحطي اولادك بالاول ومسؤولياتك بالاول. انصدمت اكيد اول ما عرفت معي بريست كانسر، بس ما طولت كثير تاستوعب وتقرر انه طيب هيدا الواقع، هيدا يلي عم بيقولوا لي الاطباء، هيدي خطه العمل، والباقي انا اختياري بقى، بيصير خياري، بدي امشي فيها، بدي اغير، بدي اخترت انه امشي بخطه العمل وانه اعمل كل شيء بامكاني مشان ازيد حظوظ النجاح التريتمنت تبعي او العلاج. وهيك صار. يعني بتحطي دائما بقول انه وقت الام تنحط بموقف هيك في قوه خارقه بتصير عندها، ما بتعرف منين بتجي وخلص هيك مثل كانك بسبق ومانيك قاشعه حدك ومانيك قاشعه حواليك، كيف الاحصنه بس تكون بالسبق. نفس الشيء الاحساس، ما بتقعدي تسمعي اصلا لشيء حواليك، اصلا ما بتقعدي تشوفي شيء حواليك، ما بيقعد يهمك شيء غير صحتك تضلي لاولادك. اكيد بتفكري بامك وبعائلتك، واكيد بتفكري بزوجك، ما في شك، بس دائما الاولويه للاولاد. بتكون الجول اللي قدامك طبعاً. هو الاولاد. طبعا. مين اول شخص خبرتيه بهيدا الشيء؟ زوجي. واهلك شاركتيهم هيدا الموضوع؟ والدتي كان الوالد متوفى قبل بشهرين من ما اعرف معي بريست كانسر، سو الوالده كانت حزنانه اوريدي. خبرتها بكثير واقعيه وكثير هيك من دون شعور، من دون احاسيس. يعني قلت لها انه this is it، هيدا الواقع، هيك قال لي الحكيم وهيك بدنا نعمل وخلص ويلا ولدوت، ما تزعلي وانا ماني فزعانه وانا ماني، وان فاكت ما كنت زعلانه وما كنت عتلانه. ليه من دون شعور واحاسيس؟ لانه رح نرجع على قصه السباق، لانه كنت حس انه انا وبهيدا السباق اذا العالم اللي حوالي بدها تضعف حتضعفني الي، واذا انا ضعفت هيدا الشيء حيأثر على العلاج تبعي. وان فاكت نفسيه المريض خلال العلاج والرؤيه الايجابيه كثير بتاثر. بس you were acting the strength، كنتي عم تجبري حالك تكوني قويه وانت من جوا كنتي متضايقه، ولا كنتي فعلا انت as strong؟ ما في شك انه بتقطعي بايامات سوداء، بتقطعي بايامات سوداء لو كنت مرشحه، مش لو كان عندك مرض سرطان طبيعي. بس لا، ما كنت عم مثل، كنت حاسه بهيدي القوه وكان عندي هيدي القوه وكان عندي ايمان كثير كبير اصلا، وزاد ايماني خلال العلاج. قريت كثير وصليت كثير وكثير قعدت مع حالي بطبيعه الحال. يعني حتى كنت اعمل الجلسات لحالي، كنت ارفض يكون معي حدا الا زوجي وقتها كان يكون موجود. يعني بعرف انه غير ستات تعرفت عليهم خلال العلاج يحبوا يكون في عجقه واصحابهم ونكت وموسيقى خلال العلاج تقطع ال4-5 ساعات. انا كنت لاقي هذا الوقت الوحيد اللي بقدر اقعد مع افكاري، اشتغل، اكتب. لا، لقيت القوه، جمعت قوتي. هذيك المره كان عندي مقابله، قلت كل حياتنا نحن عم نكبر مثل كانه منجمع قوى من تجارب من اشياء، وبيجي وقت حتعوزي تطلعيهم كلهم تستعمليهم. وان فاكت هيك صار. حسيت انه كل شيء انا بعرفه بالحياه لازم استعمله هلا بهيدي المرحله، واستعملته. واكيد كنت اضعف باوقات معينه، كنت اتوجع، لانه ما هو الوجع والتعب الجسدي بينعكس انه قد ايه بدك تكوني قويه. في ايام ما اقدر نام، في ايام ما اقدر اكل. وقت امرق بهيدي المراحل اتعب، حس انه بعدين يعني بس temporary، يعني مؤقته، وارجع اطلع. وكيف كان السبور من شريكك زوجك؟ كيف كان السبور؟ كان اكثر من ما توقعت صراحه. يعني كان حيلا زوج او زوجه اكيد حيكون حد شريكه او شريكته، بس كان دعم مش بس انه معنوي وبحبك وانا معك، ولا بس جسدي انه بمشي معك على العلاج وبضل حدك. لا، كان على مستوى كتير اعلى من هيك. يعني رؤيته لإلي تغيرت، يعني حديثنا تغير، علاقتنا كتير صارت اعمق. وصارت لها معنى تاني بسبب اللي قطعنا فيه. كان دعم مطلق. خلينا كمان نحكي، أنا بعرف من قصتك إنك أنت بس اكتشفتي المرض قررتي إنك تنقلي، كنتي أنت مستقرة بالإمارات، قررتي إنك أنت ترجعي على لبنان وعملتي نقلة نوعية لأولادك، يعني ريلوكيت الفاميلي كلها. ليه عملتي هيدي الخطوة؟ ما حسيتي إنه
بكفي يمكن تغيير على الأولاد؟ ليه عملتي هيدا التغيير للعائلة كلها؟ لانه وقت اللي عرفت انه عندي بريست كانسر كنت بلبنان. أوكي. كانت بالصيفيه، وبلبنان عندي انتوراجي، يعني عندي امي وعندي اخواتي وعندي بيت حمايه وعندي بيتي وعندي، يعني حسيت انه وعندي الاطباء اللي اوريدي بعرفهم واصدقائي كوني اشتغلت بلبنان لفتره معينه، حسيت انه مرتاحة يمكن أكتر؟ احسن. هلا اليوم اذا بتساليني اذا بيرجع الوقت فيي، لا بفتكر هيدي من الاشياء اللي غلطت فيها، لانه عن جد غيرت كثير للاولاد طبعاً. البيئه تبعهم، وكنت بغنى عنها، كان فيهم يضلوا هن بالروتين تبعهم. بس عملت بوقتها قديش كنت بعرف بوقتها، أوكي. يعني تأثر أولادك بهيدي كتير. النقلة؟ شو أكيد. حسوا؟ أكيد كانوا تحت ضغط كتير كبير، لأنه تغيرت لهم مدرستهم وبيتهم وجيرانهم وأصحابهم وروتينهم، وفوق هول كلهم أمهم عم بتعاني من مشكلة هالشعرة، ما عندها رموش، ما عندها حواجب، شكلها تغير، عم تتعب، عم تبكي، عم تجوع، مش تجوع، عم توجع بليتو. سو تروما، يعني هيك هاي اسمها تروما للأولاد. بس بالرغم من كل المآسي اللي هن كانوا فيها، الدعم يلي اخذوه من بيهم، من تيتاياتهم، يعني من عائلتي، كان كثير عليهم. كان كثير خفف عليهم وعلي. يمكن ما كان قرارك بعتقد غلط، بحس يمكن كان احسن للاولاد، لانه اذا كانوا شافوك بهيدي الحاله بغربه ببلد ما في دعم مثل ما قلتي، التيتا والجد وكل هيدول، يمكن كانوا تاثروا اكثر. كيف خبرتي الاولاد بالموضوع؟ بنتي خبرتها، ابني كان بعد عمره 5 سنين، يعني ابني تدريجيا فهم القصه، بس بنتي دغري خبرتها، لانه ما كان بدي اياها تعرف من حي لحدا او تسمع من حدا، وكانت واعيه، يعني 10 سنين بيكونوا واعيين. كيف تقبلت الخبر؟ خبرتها بطريقه مهضومه، قلت لها انه في خبريه حلوه وخبريه بشعه، والخبريه البشعه انه حنضل بلبنان 6 اشهر بعد، اللي هي بالنسبه لها حلوه، والخبريه الحلوه انه لقيوا شيء بجسمي وراح وفي له حل. براسها كانت الكونوتيشن او كان هيدا ايجابي. امي عم تعمل علاج تتصح، وهذا شيء مؤقت، ومعلش بضل بلبنان، بضل مع ستاتي، بضل كذا. تقبلوه عادي. الفترة الصعبة كانت بفتكر وقت اللي بلش يتغير شكلي، أكيد، وبلشت أتعب، ما أقدر أعمل النشاطات معهم. بس تقبلوا كتير. ليش؟ لأنه كنا كتير نحكي بالموضوع، ما كان في شيء مخبى، كانوا يسألوا الأسئلة اللي بدهم يسألوا وجاوبهم بكل صراحة. نحكي كتير على المرض وعلى الموت وعلى مين غيري قطع بهيدا الشيء، نقرا فرجون اكزامبلز، يسألوا كتير. وكان الشرط انا خاصه مع صوفيا مع بنتي، انه اذا عندك سؤال تساليني، ما بتفوتي اونلاين، لانه ممكن الولد يفزع بس يقرا اشياء اونلاين. وهيك صار، يعني حل سؤال يخطر على بالها تسالني اياه، جاوبها وعشناها، عشناها مثل ما بيقولوا وي امبريست بالانجليزي، يعني عشناها، فتنا فيها وعشناها مثل ما هي، بأساها وبحلاوتها انه كنا كتير قراب، يعني مزبوط. بدبي حتى قلتي علاقتك مع زوجك صارت يمكن left into another level which is good. طب خلينا نحكي شوي على التريتمنت. انت قلتي انك قطعتي او you were diagnosed بستيج 2. خلينا نحكي اكثر على هيدي التريتمنت، كيف تلقيتيها؟ اللي انت عم بتقولي قطعت بفتره شوي قاسيه، خلينا نحكي على الفتره. كوني كان عمري 39 والكانسر كان ستيج 2 بمرحله ثانيه، اللي بيعني انه كان في غدد لمفاويه منصابه. وقت الغدد اللمفاويه تنصاب، اول شيء بيفزعوا انه ينتشر المرض. العلاج كان كتير قاسي. اول 8 اسابيع حطوني على نوع كيميائي اسمه ادريامايسين او ريد ديفل. هيك اسمه، لانه من اقوى ادويه الكيموثيرابي، هو اصلا لونه احمر الدواء. هيدا كنت اخضع له مره كل اسبوعين، وكنت كل ما اخضع على العلاج، خلال العلاج اكيد يعني ال4 ساعات بالمستشفى ما بتحسي شيء، لانه بيكونوا عم يعطوكي ادويه كتير وكورتيزون كتير تما تتضايق بوقتها. وقت يروح مفعولهم يعني ثاني يوم كنت ضل على شيء 7 أو 8 ايام نايمه، ما اقدر اقوم نايمه، لانه اول شيء العيان كتير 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 قوي، بدك تتخيلي كانك اخذي سم يعني، ووجع عظم، وجع وراس، وجع معده. كنت اخذ ابر للمناعه ان بتوين، كنت اخذ كمان مسكنات. كانوا اصعب 8 اسابيع، هن بيجوا
4 جلسات 8 أسابيع. من بعدها في علاج اسمه تاكسول اللي هو 90% من مرضى سرطان الثدي بياخدوه. منه هين بس مقارنة بأول واحد كتير هين. أول 4 أيام بعد العلاج حس حالي تعبانة، يكون عندي 3 أيام مريحة، أرجع أعمل العلاج الثاني. كان كل أسبوع. بفتكر عملت 12 جلسة تاكسول. ومن بعدها صوب آخر العلاج الكيميائي. هلا هو الطبيب بيضل يفحص، يعني كل ما يجي على الغرفة خلال الجلسة بيفحص سريريا الكتلة تيشوف إذا عم تتجاوب، إذا عم تصغر. وكل فترة والتانية واي أنت وعم تاخدي العلاج؟ طبعا من أول أسبوع ببلشوا يفحصوا، لأنه الجسم بس يتجاوب مع العلاج الكتلة دغري بتتجاوب ودغري بتبلش تصغر. حتى على الملمس بيحسوا انه صغرت. وكل اسبوع في فحص دم شامل تيشوفوا المناعه ويشوفوا غير قصص. هول اشياء كانت تخليني وتخلي كل مريض عاده متحمس، يعني هيك نشوف النتيجه كيف اليوم، ايش رح يقول الحكيم. والحمد لله كانت كل جمعه الفيدباك كان كتير ايجابي وكتير منيح، وهذا الشيء بيعطيك دافع انه تكملي وما تفقدي الامل. اخر العلاج كانت الكتله شبه راحت، ما كانوا بقى عم بحسوا فيها. هذا كان خبر كتير حلو. انما اكيد بطبيعه الحال كان لازم اخضع لجراحه. ومن بعد الجراحه خلال الجراحه بيعملوا خزعه ثانيه مشان يتاكدوا. كمان الخزعه كانت نيجاتيف، كانت سلبيه يعني للكانسر. كانت ثاني خبريه حلوه. وبعدين رجعت قررت انقل على دبي. ارجع على دبي، مش انقل، ارجع على دبي وكمل العلاج الشعاعي يعني راديوثيرابي هون بدبي. والراديوثيرابي هي كناية عن 5 دقائق اشعاع بكل يوم على فترة شهر. ما فيها وجع، ما فيها ابدا، يعني ما بتحسي شيء ابدا، بس هي بس من ضمن البروتوكول. من ضمن البروتوكول. اوكي. وامتين حسيتي شكلك بلش يتغير؟ بال8 أسابيع الاولى؟ لا، رح اقول لك شو صار اكزاكتلي. شو صار باول 8 أسابيع، لانه كنت كثير تعبانه، ما كنت اطلع بحالي على المرايه، مش قصد، بس ما كنت يجيني اطلع على المرايه، لانه من العلاج للبيت نام، اذا بدي اقوم تاكل ارجع اقعد. اكيد كان اخر همي هيدا. بس كنت احس انه شعري بلش يهر، بتحسي بوجع كثير ببصله الراس قبل ما يهر الشعر. وقت يهر الشعر بتكون ريليف، يعني بتحسي انه بترتاحي انه هر الشعر، لانه بيصير في كتير وجع هو عم بيهر، يعني البصله الشعر بتصير توجع. بس برضه اول 4-8 أسابيع يعني كنت وقت الالمح حالي بعد في حواجب، بعد في رموش، بتحسي انه لوك جديد، يعني نزل الشعر بس انه سوا، مش مشكله، مش هالقد عاطل. واصلا ما كنت اظهر، ما كانت تفرق معي يعني. بعد 8 أسابيع وبتخيل هن الإفكت تبع الكيموثيرابي، ما بعرف شو بالعربي، بس كيومولاتيف، يعني كل مرة بيزداد مع الوقت، يعني كأنه هو عم بيجمع. آخر 8 أسابيع كانوا أقوى شيء الإحساس اللي لأنه الدوز صار كتير أكثر من دوز فات، صار في تراكم. وبفتكر هون على شيء أسبوعين ضليت ما أشوف حدا وضليت نايمة. وقتها قمت وشفت حالي على المراية ما عرفت حالي. كان أصعب إحساس بحسه هيدا اليوم، لأنه كنت بشبه المرضى بالماجازينز. بتعرفي وقت يحطوا لك البامفلتس تبع مريض السرطان، أو وقت يعملوا دعاية أو شيء بيبينوه بتعب كتير قوي. وأول العلاج كنت أقول ليش بيفرجوا مريض السرطان هيك، مع إنه نحن مش هيك. بس إن فاكت بعد 8 أسابيع صرت هيك. وأنا تأثرت كتير. مش تأثرت إنه زعلت لأنه شكلي راح، أو كنت عارفة إنه شعري حيرجع يطلع. بس شو اللي زعلك؟ لأنه هيدا الوقت اللي حسيت إنه حتعرف الناس أنا بشو عم بقطع. وأنا ما كان بدي إنه تعرفي نظرة الشفقة أو نظرة إنه مع إنه كنت بتشوفيها بالمجتمع كتير، بس يشوفوا حدا هاري شعره لا إراديا وعن نية هيك طيبة، عرفتي، وبيحكوكي بطيابة زايدة وبيعملوا لك، بينتبهوا عليكي أكثر، إن كان العائلة والأصحاب أو المجتمع. بس هيدا ما بيزعج تينا؟ بلا بيزعج وقت تكوني عم تقطعي بعلاج أو بفترة صعبة من حياتك. آخر شيء بدك إنه حدا يشفق عليكي، وآخر شيء بدك إنه حدا يعاملك بطريقة غير لأنك عم تقطعي. لأنه الشغلة الوحيدة اللي مريض السرطان بيشتاق لها هي النورمسي، يعني الحياة الطبيعية.
هيدا اكثر شيء بتشتاقي له. الاشياء السخيفه انك تروحي الصبح تعملي قهوتك تقعدي تروحي على السبار توصلي اولادك على المدرسه تظهري تتغدي برا، هول الاشياء اللي بتشتاقي لها، ما بتشتاقي للقصص اللي كتير اكبر، اصلا ما بتقعدي تقدري الا الاشياء الصغيره، حتى هول ببطل فيك تعمليهم. ما يعني الشفقه او الاهتمام الزايد هو تذكير لإلك على طول انه انت غير، انه انت هلا عم تقطعي بمرحله صعبه. وانت ما كنتي بدك هذا لا. الشعور يجيكي، انه على الرغم من انك شفتي حالك غير كنت وتوجعتي بحاجة. غير إيه. وهيك برضه كنتي لأنه مصره كنت انا مش غير. ايه، لانه كنت حس انه ما حيزيد ولا حيقلل. يعني انا وقت اللي فيي اعمل شيء حاعمله، واذا ما فيي اعمل شيء ما حاعمله، بس ما رح اعمل شيء انا مش قادره اعمله بمساعده الغير. اوكي. يعني وقتها كنت انزل على علاجي سوق السياره وانزل لوحدي، ما كنت اعملها اول 8 اسابيع لانه جسديا ما كنت قادره ارجع من العلاج بالسياره لانه بتكوني دايخه. بس وقتها صار فيي وقررت اخذ السياره وانزل، وقتها صار في تعليقات حوالي انه ما بيصير وبركي وانت وراجعه وانتبهي، لا كنت ارفض انه حدا يقول لي هيك لانه انا قادره وانا حاعملها، ولانه كنت اقول لهم وفسر لهم انه هذا الوقت الوحيد يلي بكون مبسوطه ومرتاحه مع حالي وعم خلص شغلي. انا مش عم بعمله تو بروف ا بوينت او شيء، لا عم بعمله لانه كنت انت انبسط. كان هيدا هو اللي مريحك. بهيدي الفترة اللي قطعتي فيها كنتي عم تقولي لي انه في اشياء صغيرة بصير الواحد يفقدها بحياته، نظرتك للحياة تغيرت، تقديرك للامور اللي يمكن كانت غايبة عنك in your daily life اكيد صارت بتطلع طبعاً. لك من جديد. طبعا شو حسيت الفرق؟ حسيت انه في كتير اشياء بنعتل همها، وفي كتير اشياء بنتذمر منها، وفي كتير اشياء بنطلبها وبنتمناها ما لازم. يعني حسيت انه في كتير من قوانا العقليه عم بتروح على الفاضي. يعني الاشياء الصغيره اللي ذكرتهم، انك تكوني ببيتك، انك تكوني مع عائلتك، مع اولادك، مع اللي بتحبيهم، تقدري تطبخي، تقدري تعزمي على الغداء، هول القصص اللي بتجيب لك السعاده، مش انك تاخذي الكونترا الكبير او انك تسافري السفره العظيمه، هول زياده اكيد، بس مش هول اللي بيجيبوا السعاده. نحن بنكون مركزين انه هيدي هي الدنيا، انه to get a Exactly. perfect job, to get a 100%. perfect income. ونحن بنكون مفكرين انه كل شيء تاني حيضل هون، صح. انه اوكي كل يوم حتروحي تشربي قهوه وكل يوم حتاخذي اولادك على المدرسه، ويلي هو شيء طبيعي. اذا حدا مش قاطع بصعوبه اكيد بيشوف كلنا. انه هيدي الحياه، أكيد. انه هيدي أكيد. الاشياء العاديه، بينما لما بنقطع بصعب بنشوف انه هيدول الاشياء هن اللي بنعطيهم المميزة. اللي بنعطيهم فاليو. صح. طيب اذا بدنا نقول تينا قبل being diagnosed بالبريست كانسر، during وبعد، بقيتي مثل ما انت؟ لا شو قبل اللي تغير؟ هلا اكيد مش انه تغيرت كومبليتلي، بس انه قبل البريست كانسر كانت حدا شوي راكد، بتعرفي راكده، مش ساعتني الدنيا، بدي اخلص وبدي اعمل بروجكتس وبدي اشيل وبدي احط وبدي اكون مثاليه كأم ومثاليه كزوجه ومثاليه كست بيت ومثاليه كدايتيشن، كان طموحي كثير عالي. هلا مش غلط واحد يكون طموحه عالي، بس وقتها بتحط الدنيا هيك الحياه قدامك عائق مثل هيدا وبتقلك واقفه، هلا بدك توقفي وما حتكوني شيء من هول كلهم. هلا عندك هول الست اشهر ما حتكوني شيء، حتكوني انت مع حالك وعم تصارعي تتعيشي، بتوعي بتقولي انه اوكي يمكن ما في يكون كل هول، وما لازم ازعل انه ما حكون كل هول، ولازم اكون كثير مبسوطه اني يعني عايشه اول شيء وصحتي منيحه، وانه في يكون شوي من كل شيء ويكونوا انا واللي حوالي مبسوطين. هيدا بعد العلاج، هيدا اللي حسيته. طبعا هلا ما بعرف اذا عندك علم انه بعد يعني من بايار تقريبا بماي توفى جوزي. هون بقى بتتغير نظرتك كليا. لا انا يعني ما كنت بعرف. مش مشكله. so no problem thank you. بتتغير نظرتك كليا، يعني بيصير حتى المرض بالنسبه إليك انه مرض بتصحي منه. سوري ما كان قصدي اثرك يعني، بس لانه ما في اذكر الموضوع أكيد. لانه اوكي كفي. لا بس عم اقول انه في قبل الكانسر، في خلال الكانسر، في بعد الكانسر، في بعد ما يصير عندك مصيبه اكبر من الكانسر، بيصير الكانسر بتحطيه انتو برسبكتيف. يعني بيصير الكانسر مرض له علاج، بس تفقدي حدا بتحبيه كثير او حدا مهم كثير بحياتك، كمان غير نظرتك بتتغير كثير بالدنيا.
You're very strong. خلينا هلا نحكي شوي على البارت تينا being a dietitian، أخصائية تغذية. لك ظهور كتير حلو على السوشيال ميديا، تطلعي كتير ببرامج تلفزيونية. هل بتعتقدي هيدا اللايف ستايل اللي انت عشتيه واللي يعني موضوع التغذية، هل بتعتقدي هو لعب دور كتير كبير بيور تريتمنت؟ اكيد أوكي. بتعرفي اول ما صار معي بريست كانسر، السؤال اللي انسالته اللي انا كنت اسال حالي فيه انه اذا انا طلع معي بريست كانسر انه باكل منيح صحي وبعمل رياضه، وبتصيري تشكي بحالك ات سم بوينت انه في شيء عم بعمله غلط. شو هو هالشيء؟ هلا بعدين بتكتشفي انه الاجهاد والستريس والركض وكل هيدول بيأثروا كثير على حظوظ الاصابه بالسرطان، قله النوم، جوده النوم، كل هول القصص. انما وقت بلشت بالعلاج، بتعرفي مثل ما قلت لك كل اسبوع بينعمل فحوصات دم شامله تيشوفوا الخلايا المناعيه. أوكي. كانوا الحمد لله بنسبه كتير عاليه وكانوا منيح. حتى هلا كان at some point الطبيب يسالني شو عم تعملي، انه شو عم تاخذي. هون I realized انه مزبوط الاكل اللي كنت اكله وطريقه حياتي كانت definitely ساعدتني انه ضل مناعتي قويه خلال العلاج. لانه بالنهايه اهم شيء بس تكوني عم تعملي علاج كيميائي او علاج للسرطان انه تضل مناعتك منيحه. ساعدني انه تكون مناعتي منيحه، ساعدني انه تضل شهيتي منيحه. ما فقدت وزن، ان فاكت زاد وزني انا بالتريتمنت اللي هو ما كثير كومن بخلال التريتمنت. بس ما كانت فرقانه معي لانه كنت عم بتغذى منيح، كنت عم باكل منيح، كان عندي اولويه انه ضل قويه وتضل مناعتي منيحه. اكيد المعلومات اللي كانت عندي او معرفتي وتطبيقي لمعرفتي ساعدت كثير، اكيد ما في شك. طب خلينا هلا نحكي لكل وحده يمكن عم تسمعنا قاطعه بهيدا المرض، او يمكن حدا من اللي بيقربها او شيء بهيدا المرض. What are the tips, advices بتعطيها اياهم، whether على اللايف ستايل لحتى هي تستفيد من خبرتك، او whether كمان على الصعيد الشخصي personally شو بتقولي لها؟ هلا اذا هي هلا عم تخوض العلاج، نصيحه كثير مهمه بقول لها انه تركز على حالها كثير، يعني تركز على الاشياء اللي هي فيها تعملهم. مش ضروري انه لانه حتسمع كثير نصايح، حتسمع كثير لازم تعملي هيك، ما لازم تاكلي هيك، ولازم مش هيدا هو الوقت اللي بدك تركزي على هول القصص. هلا بتركزي انت شو هو اللي بيساعدك، شو هو اللي بيقويكي، شو هو اللي بيعطيكي ابتسامه، شو اللي قادره اصلا تاكليه وبتعمليه. اليوم انت البرايورتي انت وحالك. هلا اذا كنت بوضع تقدري تطبقي بعض النصائح التغذويه اللي عم تتلقيها من اخصائيين، مش من جارتك وصاحبتك، من اخصائيين او حدا قطع بالمرحله ودرسها، اكيد اعملي. بس ما تحسي يعني ما بحب نحط مريضه السرطان تحت ضغط انه مش بس عندها ضغط نفسي من اللي عم تقطع فيه، بس لا كمان بدنا نحسسها بالذنب انه اكلت شوكليت او اكلت بوزه او عم تاكل تشيبس. ما هول هن اصلا الاكلات الوحيدين اللي بتتقبلهم. اصلا الغثيان، كميه الغثيان او قوه الغثيان، مش ممكن تقدر تاكل شوربه او عصير، بدها تاكل شيء تقدر تخفف الغثيان. نصيحتي للي حوالين المريض انه يكونوا شوي منفتحين شو هو بده، يعني شو هي بدها او شو بده. يعني اذا ما تضغط على حالها نفسيا ولا كتير. تضغطوا عليها ولا تحسسوها بالذنب. بتعرفي في كتير اكيد بعد ما صار معي البريست كانسر صار في كتير يجي على العياده سيدات عم بيخضعوا او خضعوا، ونفس الكومنت منهم كلهم انه كلهم هلا حوالي صاروا دايتيشنز، وكلهم حوالي صاروا علماء نفس، وكلهم وهيك بيصير. كله عن نية طيبة، كله بده يساعد، بس هيدا مجتمعنا، هيدا مجتمعنا. بس أنا كتير بيهمني إنه إذا في رسالة، رح يكون في كذا رسالة، إذا في رسالة كمان اليوم مشان الأهالي أو الانتوراج تبع مريض السرطان، إنه أعطوه مجال ياخد قرارات لحاله، أعطوها مجال هي تقرر شو بدها تاكل. أنتوا فيكم تنصحوا، فيكم تخبروا إذا هي عبالها تتسمع.
بس هي بتقرر شو بدها تاكل وما تحسسوها بالذنب، لانه بس تخلص العلاج وتصير قادره تركز اكثر على غير اشياء، غير البيسكس اللي هو انه تنام وتقوم، ساعتها اكيد هي فيها تستشير اخصائي، هي فيها تقرا كتب، وصار في كثير اخصائيين متخصصين بهذا الموضوع. انا بقدر ساعد حالها، حدا بيقدر يساعد تتعرف. تينا، حكينا على موضوع زي ما قلت اللايف ستايل والتغذية وهيك. لو في هلا عم تسمعيك وكمان قطعت بهيدا العارض أو عم تقطع فيه، شو بتقولي لها as a woman وبنفس الوقت as a mother؟ شو بدي اقول لها؟ يعني شو ما اقول لها حيكون بعرف شو عم تقطع فيه. يعني من اصعب الاشياء انه ام تقطع بخوف على حياتها لانه بتكون خايفه على اولادها. انا بقول لها ضلك ايجابيه، وضل عندك احلام وطموحات ومشاريع، لو بعائلتك، لو بشغلك، لو بحياتك الشخصيه، لو مع اولادك. ما تقولي انه هلا ما بنعرف شو بيصير، لا، حطي مشاريع، حطي خطط تصيري انت تتاملي انك توصلي لها وتتخيلي حالك فيها. هذا الشيء كثير بيساعد وبيعطيكي هيك حافز وقوه. وما تخافي، يعني اليوم الطب كثير تقدم، واليوم الطب صار خاصه بمرض سرطان الثدي كثير صار في علاجات، وحظوظ النجاح او حظوظ الشفاء تتعدى 85%. بعرف فتره صعبه، فتره كثير صعبه، بس حتقطع. What kept you going تينا؟ ولادك، طموحك انت كتينا، بتحبي تعملي مشاريع كثير، لانه قلتي لي قبل البريست كانسر كنتي انسانه كثير شغوله. You're always running hustler، بدك تعملي هيدا المشروع وهيدا المشروع، وبنفس الوقت انت بس what really kept you going on؟ ولادك او طموح تينا بالحياه؟ اثنيناتهم اكيد. ولادي اكثر، اكيد ولادي اولويه، بس طموحي ورغبتي بالنجاح ورغبتي انه اثبت بعد كثير اشياء اكيد تكفي. ما في شك. Thank you تينا for joining me على هيدي القعده، على كل المعلومات هيك الحلوه اللي حبيتي تشاركينا اياها، تجربتك كمان، وقد ايه كنتي هيك very transparent بهيدي التجربه. بدي اقول لك انت وحده كثير قويه، عن جد سيده كثير قويه، بتعقدي، و I keep watching أنا دايماً your segments بكل التبس اللي بتعطينا إياهم على النيوتريشن. Thank you very much. Thank you إلي. Thank you. لكل أم حكاية مثل ما قلت هو بودكاست بتسمعوا فيه قصص الأمهات، قصص عن جد حقيقية من القلب، عم بتشارككم كل أم تجربتها لحتى نساعد بعض، نسمع بعض، وكمان بنفس الوقت نقول ندفش بعض. تسمعوا بودكاست لكل أم حكاية على جوجل بودكاست، على ديزر، سبوتيفاي، على أبل بودكاست، كمان بتسمعونا على أمازون ميوزك، وقريباً على أنغامي.